الله يساعدك. هلا حمودي وهلا بعبوسي. بابا، مو عادتنا كنت في العطلة اوديكم. وين اوديكم؟ المسبح غير. يا مسبح هذا حمودي؟ مسبح بلولاند بجسر ديالى قريب. مسبح بلولاند بجسر دياله؟ خاف تغرقون وانت صغار بابا. لا بابا، في مسبح كبار ومسبح صغار. خاف غالي لعد. لا بابا، هن 3000. مسبح وسعره 3000؟ والله عم نعمة هاي. راح ابدل دشداشتي واخذكم. صار. عبوسي، اخيرا رح نروح نشوف المسبح. يا حمودي، لك عم تونس. والله عبوسي دكا دكيك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله.